تحكيش لي سبب لك بالصحة قدي تبعت الكاسو العودان الكليبات وهملت داري هملت ولادي. ما كاينش المشكل اللي فاز ماس، حنا ولاد اليوم دابا شنو بغيتي نرجع اللور؟ لا طلع ظهر المكي متحلو لي العينين تفات الفوت تشتت لي تشتت وجع اللي جاع غبر اللي غبر شتت شملي بيدي ما سمعتوش لي ما عنديش فين نرقد. شتي كون رجعتي عام قبل كون بزاف الحوايج تصلحو كنت دابا ماشي مشكل. اللي مهم عندي هو واش بعدتي من طريق الحرام والشيطان في مرة جغمة واحدة مع عمرها وصلت لحلقي القمر والويل الكحل كله بعدت منه. دابا انتي وليداتي هما اللي عندي في الدنيا يا ربي قدرني ونقد بيكم والله يجيبني الصواب. انا كل شيء هادشي عارفه، انا دويتك على ديك اللي جراتك للحرام. لا دي خير درت عليها كروه، انا في طريقها كنت كندير هاد الحرام هذا كله. دابا انتي اللي عندي، انتي وليداتي هما اللي كنكسب في الدنيا هادي. الحمد لله الله يسهل على كلمك. انا اللي كيضرني واللي كيبقى فيا الحال هي معزوزه، قلتوا لي مشات لبرا وانا كندوي معاها في الواتساب وما كتجاوبنيش ما عرفتش علاش. زهره نسيها ليا شي كله، ديها في راسك ديها في صحتك، خدي الدواء في الوقت بغيتك توقفي عاوتاني على رجليك ونعاود انا وياك كل شيء من الاول، نعاود نخطبك من جديد ونديرو شهر العسل من جديد. انا ما تقدريش تصوري شحال كنتعذب بالداخل، بعد حاس بالذنب ما دويش عليك قليل لا انتي لا ولادي. ما غير تاع ضميري حتى نحس بكم سمعت بليا. انا مسامحك المكي. مراد اجي. شت مامك ما كلات واش لا زعما ما كلتها وقلت غير تسخن وهي قضيه الغرض بلا ما تعذب راسها. ما بانش ليك؟ لا ما بانش ليا في الدار، ما تكون في بيتها ها ما كايناش. ملي دخلت قلت الدار كامله طريان اللي ما قاريش اليوم ما كاينش. شنو زعما خرجت تقضى يا وريان؟ وقتها ملي تبغي شي حاجه عيط عليا ولا عيط عليك يعني. كنقول لكم ما تخليوهاش تخرج بوحدها، صحتها على قدها تقدر في اي وقت طرا عليها شي حاجه ماشي هي هذيك. وليد الله يحن عليك بلاش دوك الفالات العوجه ديالك، راه ما عندهم ما يطرا لها انا نعيط لها. خليك انا نعيط لها. ناري على بلا عاوتاني نسات وديما تنقول لها زيد داك الزمر ديال التليفون ديالك حتى الا بغيناك نعيطوا لك. دابا شنو حنا نتفرقعوا ولا شنو؟ انت قاعد في امك هضرت كل عوجه قالت مع ولد الدرب زهر الله يهديها تقول لك جاها في راسها مريضه وما عندهاش حاله. كنقول لكم كل واحد يقابلها مره ديروا النوبه. واش انا غنخلي خدمتي ونقابلها هي او هاد قصعود الراس ديالها كلكم جبتوها من عندها؟ والوليد انا راك خدام، انا ملي كنكون مريح راه كنقابلها وان شاء الله ما يطرى عليها والو، ولا وقعت لها شي حاجه راه عندها نوامرنا غتعيط لواحد فينا. نتمناو خير. سولت عليها علي قال لي راه شافها خارجه هي وريان، قالت لي بغيت نتمشى شويه. يلا هادشي اللي بقى اش فيها هي ما تتمشى عيب الله، هي الدروج ملي كطلعهم قلبها كيبغي يسكت. ودابا لو وقعت لها شي حاجه ريان واش غينفعها في شي حاجه؟ وكل ولا كيدير شنو بغى. الله يحفظه صافي. اجي نسولو عليها حياه. ليش؟ واش باغي تبرزتو اختكم وهي خدامه؟ وعارفين الخلعه كتسبقها، خليو عليكم اختكم في التقار. فكروا معايا فين غنقلبوا على ماماك. وبقيت ضي قلبك كيتبوش فيك شي عرق، ما قد داكشي اللي طرا ليك. وليتي مكوفره، حتى قلنا هادي غناكلوا عليها كسكسو. راني عييت، كرفسوني الطاكسيات، بغيت نمشي شويه على رجلي. امي دابا هاد الهضره كاش بغيت تقول لك؟ تتعيطي ليا ونديك فين ما بغيتي، قضي غراضك وسولي على خاطرك ونردك. دابا انت تسخسختي وحنا خلعتينا. أولدي راه ما بغيتش نعذبكم وعرفتكم خدامين، وهانتوما كيتشوفوا راني وليت لاباس عليا، قلت غنتمشى على رجلي ونبدل شويه الجو. يا زهره باغا تبدلي الجو بدليه في الدار، سيري طلي من الشرجم. لكن ديك جهه طلعي للسطح
مسخسخه حتى المحمديه باش تعرفي بلي معزوزه ما بقاش كتقرا في لافاك. التخربيق. شتي هذاك المدير قال لي راه الدوسي ديالها والباك كاينين، يعني ما مشات حتى مدرسه اخرى عندك غيكونوا موقفينها من القرايه. هذا هو اللي خلاني من الصباح وانا كنخمم وكنفكر وكنقول اش واقع. يا زهره راهي الا كانت معزوزه كتقرا على برا لو واخا توريهم غير الفوتوكوبي تاع الباك يثقوا بها، واخا ما تجيب لهم الشهاده الاصليه تسالي القرايه. يا المكي الفوتوكوبي راه خاصها تكون قليزي. وقليزي قليزي قليزي راه عندنا غير هنايا. دير في صحتك. ها الزريعه القرا اللي كتعجبك. شحال تمنيت نعيش الحياه اللي عشنا المكي. شتي بهاد الزريعه باش كليتي لي مخي. زماننا كانت الحياه بسيطه وسهله، اما دابا السي المكي الا بغيتي تكسب قلب ديال شي مرا خصك الدار والطوموبيل وتكون الخدمه الخدمه نيت وشوف تشوف واش تشوف فيك. تا دابا حال ما كيف بغيتي انا غندير جهدي ويلي فوق جهدي باش نحقق لك من الحلم ديالك ولو غير شويه اللي قدرت. انت راه كتسوي عندي الملاير الكلاه كيدير، كنتي معايا دائما في وسط الدار في تحت السقف واحد وما عمرني حسيت بهاد النعمه. زهرة تي قبيلة قلت لك راني نادم على كل دقيقة دوزتها بعيد عليك. غلطتي معايا بزاف المكي واللي جرحني كتر هو عمرك ما حنيتي فينا، كنا مقطعين انا ولادي ولا عمرك ديتيها فينا ولا حنيتي فينا ولا شفتي فينا حتى الشوفة. ليالي وحنا كنموتوا بالجوع والدموع في عينينا ورغم ذلك سامحتك. قلت راجلي مسكين دابا يهدي الله الساعة انت ما بغيتيش تطلع من ديك الحفر اللي طحتي فيها خبيت عمرو ما يداوى. لكن انت رجعتي لدارك ولوليداتك. انا خايفة المكي عيفوت الفوت وما ترجعش معزوزة بحال اللي رجعتي انت لدارك. زهرة اي حاجة طرات في هاد الدار خايبة انا سببها، والطجة اللي طجات معزوزة وهربت من الدار أنا اللي مسؤول عليها، غنرجعها معزوزة. شتي معزوزة مسكينة الطريق اللي شدات واخا تبغي ترجع اش من وجهة غترجع بيها للدار وللدرب. شحال تمنيت نشد بنتي ونبوسها ونعنقها ونشم ريحتها ولكن خفت عليها المكي، خفت بزاف.